من حديث العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه، يقول العباس: كنا يوما مع النبي صلى الله عليه وسلم، قال: فمرت بنا سحابة، فقال صلى الله عليه وسلم: ما تسمون هذا؟ قلنا: السحاب. قال: والمزن؟ قلنا: والمزن. قال: والعنان؟ قلنا: والعنان. فقال صلى الله عليه وسلم: أتدرون كم بين السماء والأرض؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: بينهما مسيرة 500 عام. أتدرون كم بين السماء الأولى والتي فوقها؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: بينهما مسيرة 500 عام. أتدرون كم بين السماء الثانية والتي فوقها؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: بينهما مسيرة 500 عام. وبين كل سماء وسماء مسيرة 500 عام. وسمك كل سماء مسيرة 500 عام. ثم قال صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث الصحيح: وفوق ذلك بحر بين أسفله وأعلاه مسيرة 500 عام. ثم قال: وفوق البحر عرش الرحمن ولا يقدر قدره إلا الله. من عظمه ما وصفه، ما ذكر لنا صفة في هذا الحديث له، قال: ولا يقدر قدره إلا الله. ثم قال: وفوق ذلك رب العالمين ولا يخفى عليه شيء من أعمالكم، وهو العلي العظيم. صفة عظم العرش جاءت في حديث آخر أيضا عند ابن أبي شيبة في كتاب العرش وصححه الألباني وغيره، يقول عليه الصلاة والسلام: ما السماوات السبع؟ لاحظ السماوات السبع التي ذكرنا الآن عظمها، الذي سمك كل سماء مسيرة 500 عام، وبين كل سماء وسماء مسيرة 500 عام. يقول صلى الله عليه وسلم: ما السماوات السبع هذه كلها في الكرسي، يعني بالنسبة إلى كرسي الرحمن، إلا كحلقة ملقاه بأرض فلاح. مثل لما تمسك لك حلقة، لو أخذت لك مثلا يعني قطعة حديد ولويت بعضها على بعض حتى أصبحت حلقة، ثم ألقيتها في فلاة في بر، ما هي نسبة هذه الحلقة الصغيرة بالنسبة لهذه الصحراء العظيمة؟ لا شيء. فيقول صلى الله عليه وسلم: السماوات السبع بالنسبة في حجمها بالنسبة إلى حجم الكرسي مثل حجم هذه الحلقة بالنسبة إلى حجم هذه الفلاة. شوف عظم الكرسي. قال: ما السماوات السبع في الكرسي إلا كحلقة ملقاه بأرض فلاة. ثم قال: وفضل الكرسي كفضل تلك الفلاة على تلك الحلقة. يعني الكرسي هو تلك الفلاة، ذلك الصحراء، والسماوات السبع هي هذه الحلقة. طيب، ما دام أن هذا هو الكرسي، قال ابن عباس: والكرسي هو موضع قدمي الرب، وهذا أثر صححه ابن تيمية وغيره. والعرش فوق ذلك، إذا كان هذه العظمة للكرسي فما بالك بالعرش. وقال عليه الصلاة والسلام: أذن لي أن أحدث عن ملك من حملة العرش رجلاه في الأرض السفلى. وحديث صحيح، يقول عليه الصلاة والسلام: رجلاه هذا الملك في الأرض السفلى، وعلى قرنه العرش، وبين شحمة أذنه وعاتقه خفقان الطير 700 عام. يقول ذلك الملك: سبحانك حيث كنت، سبحانك حيث كنت. حديث رواه الطبراني عن أنس وصححه الألباني. والعرش من صفاته أن له قوائم. طبعا معنى العرش في اللغة هو سرير الملك، هذا معناه في اللغة العربية. فالعرش له قوائم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال صلى الله عليه وسلم: لا تخيروا بين الأنبياء، يعني لا تقولوا هذا النبي خير من هذا النبي على سبيل التنقص للنبي الآخر. ما يجوز تقول مثلا محمد صلى الله عليه وسلم خير من يونس وأنت تقصد التنقص ليونس، هذا ما يجوز. لكن لو قلت خير من يونس بناء على أنه صلى الله عليه وسلم ميزه الله تعالى بميزات ما ميزها بيونس، لكن لا تقصد التنقص ليونس، هذا جائز. قال: لا تخيروا بين الأنبياء. ثم قال عليه الصلاة والسلام: أنا أول من تنشق عنه الأرض. نحن نعلم أن الصور ينفخ فيه نفختين. النفخة الأولى لا يعلم بها الموتى اللي في القبور،
إنما يعلم بها الأحياء الموجودون. كل من كان حي يصعق من النفخة الأولى، ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. فإذا صعقوا لبثوا 40 ثم ينفخ في الصور مرة أخرى فإذا هم قيام ينظرون. إذن هي نفختان. الموتى لا يعلمون عن النفخة الأولى لأنهم موتى انتهوا، إنما النفخة الأولى يعلم بها الأحياء. فالأحياء عند قيام الساعة يسمعون النفختين، النفخة الأولى نفخة الصعق، والنفخة الثانية نفخة القيام. فكم بينهما 40. روى هذا الحديث أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. قيل لأبي هريرة 40 سنة 40 يوما؟ قال أبيت. قيل 40 شهرا؟ قال أبيت. قيل 40 سنة؟ قال أبيت يعني أبيت أن أجيب لأني ما أدري. النبي صلى الله عليه وسلم قال بين النفختين 40 ولم يخبر 40 سنة 40 شهر، لم يخبر بذلك. يقول عليه الصلاة والسلام أنا أول من تنشق عنه الأرض، يعني في النفخة الأولى أم الثانية؟ في الثانية. يقول صلى الله عليه وسلم فإذا بموسى متعلق بقائمة من قوائم العرش، فلا أدري أكان ممن صعق فأفاق قبلي؟ هل هو أيضا أفاق قبلي قام من قبره، أم كان ممن استثنى الله عز وجل؟ متفق عليه. وفي رواية قال أم جوزي بصعقة الطور لما قال ربي أرني أنظر إليك، قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل. الطور يعني الجبل، فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. العرش له حملة، من صفات العرش أن له حملة يحملونه. يقول الله سبحانه وتعالى الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. فالمؤمنون لهم من يستغفر لهم عند ربهم عز وجل. وقال سبحانه وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. هذا هو العرش العظيم الذي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى يظل بهذا العرش من يشاء. في ذلك اليوم العظيم هناك أقوام يستظلون بهذا العرش. في حديث أبي هريرة يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرقا عليه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله رب العالمين.